Yo الولاد، معكم محمد يذوان في فيديو جديد. ساعة أول حاجة نحب نقول لكم we just hit 13,000 subscriber توا. Thank you so much, I fucking love you all. هي بالرسمي أنا نفرح مع كل 1000 نزيدها، على غالب هذاك أنا فهمني إنسان متواضع. Anyway الولاد، موضوعنا اليوم هو نوعا ما يحكي على كلاي بي بي جي، مش عليه هو، يحكي على عباد شفتهم يكومنتيو عليه. على نية ربي انا فهمتني ندور كيف اليوتيوب، عرضني فيديو sponsorisé مع من page ولا ميديا ولا شنو حاجه اسمها سمر ميديا، عامله interview مع كلاي، معناها كيفاش ال succès نتاعك كذا في الاغنيه، كيفاش درا شنو، معناها قال راني juste خاطر نقول كلام زيد، خاطر طبيعه التونسي وكل شيء خي معروف، الراب هو underground فهمتني. انا حبيت نحكي بالموضوع هذا خاطر بالرسمي النفاق العباد كيفاش تحكم في تونس، تعرف علاش معناها ما عندناش succès نتاع البلدان الاخرين في اليوتيوب، في الحاجات اخرين فهمني. تعرف شنو ال critique اللي basée على كلامهم، كلامهم basé على انا critique معناها يقولوه فهمني، مش critique حاجه في الغناء ولا في ال performance نتاعو ولا حاجه. لا، باش نعطيكم اول commentaire كيفاه، معناها هذوما العباد اللي قاعدين يسبوا في كلاي بي بي جي، اما شوفوا ال manière نتاع السبانه. نعرف كل واحد عنده الحريه كيفاش يحكي، اما حتى انا عندي زاد الحريه كيفاش نعبر على رايي. وكي ريت برشا شعنا فيه، نقرا لكم اول commentaire. لحظه بركه نبدا لكم ال record من هنا، screen recording agree، باهي go. قال كذا: سبحان ربي كيفاه خلى جبري مسطك خليقه كيما هذا عاملينه قدر في les médias. سامحني، critique نتاعك جبري على حاجه ال langue نتاعو خليقه براكيك قبل نحالك فلوسك، شلطك، ضربك، شعمل لك بالضبط معناه؟ وعلاش يقول في الكلام الزايد وميدي؟ سامحني يا اخي، الراب في الخارج يقول لك في الكرويه ولا يدي عليك بالخير. امينيم، اي rappeur خما rappeur كي يعطيك كعبة ال fuck و motherfucker وفهمني شنو هذاك؟ مش كلام زايد عندهم، مش swearing هذاك يتسمى. اما ليه نحن كي يقولوا التونسي في الراب نتاعو يولي خايب؟ تسامحني، يعطيني ال rappeur اللي ما يقولش كلام زايد، على ذاك تردوا خليق. باهي عندنا فيه نمشيو لبعض. قالوا نتفرج فيه ولا نسمعوا، اما سماتكم على وجوهكم، الراجل باين ماركة braquage و clochard. تي logique تفهمني، هو clochard وصل بالتفاهة نتاعو للعلاء. باهي سامحني، 2017 frère، مازلتوا à ce point معناها تحكموا على العبد بوجهه؟ بالرسمي مازلت تحكموا على العبد، انت صعب، انت ضاوي حيط تعدي باب الجنه، تعدي فيسع فيسع فيسع، ادخل تي ادخل تي ادخل. مع الاخر يبدا شنو عنده تشليطه منه ولا ما يعجبش standards نتاعك كيما نقول مش بير، ها انت صاحب ماكش تاع الجنه فهمني، اقعد على جنب. افعالك ولا ال talent نديري ضاوي تدخل، ماكش ضاوي ما تدخلش. يا معلم، شنو سميتكم على وجوك؟ معناها مازلتوا بقاعدة judge book by its cover، تحكم على الكتاب من الغلاف نتاعو، ما تشوفش شنو فيه ولا شنو يعمل ولا شنو الاغنيه اللي يقدمه وشنو كيف ال quality نتاعو. لا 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 لا، سميتكم على وجهكم صعب، انت خايب خايب هكا هو، هذيك هي، ما نحكي لك حتى موضوع يا اخي. هذا قال لك كيفاه يعطيه ب1000 كان يجي ام rappeur déjà باهي معاه، كيف ما سبيتلوش امه. صاحبي يرحم والديك، ما سبيتلوش امه، عملت affaire كبيرة، عملت affaire كبيرة. خويا كل واحد كما قلت لكم عنده الحرية يعجبو ال rappeur ولا ما يعجبوش، اما السبان ولا خاطرك ولد حومة ولا سامحني صاحبي متربي في الريش، ها ترقد فوق الريش، مخدتك ولا جريتك بالماء من اللوطة، ها امك تقاومك بالقطن، شنو اش معناه؟ خاطر تولد معناها ولد حومة ولا حاجة وخاطر ظروف ولا حكاية معناها يولي خايب؟ هذا ال critique نتاعكم في تونس. امينيم عايش في trailer مع امه، امه prostitute، اما ليه امينيم oh fuck he's amazing، انا my favorite rapper امينيم. اما كي تجي اختنا من النفاق هذا، هذا كتب له مسخ، هذا قالوا فرخ كبول. والله صحة للطحانة والمسيخ اللي عملوا لك قيمة وقدر، واحد خامج وكلب سوق. معناها بالرسمي كلاي، سامحني خويا كان قريت لك الكلام هذا، هذوما شمك فيهم راهم ما يجيوش حتى 3%. juste حبيت نفضح الخرا ونوري. معناها بالرسمي عليه تسبوا في الراجل؟ نعاودها لكم، معناها خاطرك ولد حومه، خاطرك كذاك، خاطر مثلا خليقة ربي كذا كذا ولا حاجه. شبيه نقصتو يده يا راجل؟ الرجال الكل الزين خليناه للبنات، خليناه للنساء الزين. ما تنجمش، معناها عينة من عينات الحثالة متاع تونس. شو اسمه فموها، فما كعبات يقولوا راجل وكل شيء، راجل وسيد الرجال صاحبي. اما بالرسمي اللي حبيت نقوله من الفيديو هذا، خلاصة متاع القول، ال critique متاعكم التوانسة طيارة ياسر، يعطيكم الصحة. وهو على هذاك علاش راهم ما نخليوش غيرنا يوصل، ما نحبوش غيرنا يوصل. كي يرى عبد قاعد يوصل بلاصة معينة معناها بغناه، شنو خاطر يقول في الكلام الزايد معناها c'est bon بيه وعليه وخايب. انت يقول الكلام الزايد وبوك يقول في الكلام الزايد والناس الكل تقول في الكلام الزايد، ما فماش عبد ما يعرفش ولا ما قالش الكلام الزايد. اي شني نقول له بال anglais حلال، نقول له بالعربي حرام. صح. اما بالرسمي حاولوا تحسنوا من المنطقة نتاعكم، حاولوا تعرفوا كيفاش تقدموا نعرفش critique نتاعكم. العبد يبدا بناء هكايا، فهمتني؟ قل له راه مثلا في غنية كذا كذا كذا، نشجعوا بعضنا، نشجعوا. هو ال rappeur الاول في تونس حتى في ال popularité نتاعو، معناها تو تلقى في الجزائر والمغاربة كلاي نحبوك درا شنو، ويجي في تونس تلقاه يسب فيه خاطر يقول في كلام زايد. كلام زايد يا بو قلب! وتو تحكموا على العبد من منظره. بالرسمي sans commentaire، انا كي ريتها ما نجمت نبقى ما نحكيش عليها الفاز. لازم بالرسمي نوريكم تونس كيفاه. معناها I get some comments هكاك ولا ميساجات privés، فما برشا عطيهم الصحة معناها، وديما كيما نقولوا الأغلبية، plupart نتاع العباد تلقى الحاجات positives. أما كي تلقى حاجة عنده négative، مش حتى يسبك مثلا ب limite، يسب لك امك، عائلتك، normal عنده. عليه؟ خاطرك انت قدمت حاجة ما تعجبوش، يردها personnel. التونسي ما غير indirectement يردها personnel الحكايه، طول يردها يسبك عائلتك، تربوك، كل يسب ولدها. anyway الولاد، ان شاء الله بالرسمي نحاولوا نحسنوا بعضنا برشا، نسيبورتيو بعضنا، رانا توانسة وكلنا خيال معناها، وحتى معناها اللي في المغرب العربي الكل معناها الكل خيين، نسيبورتيو بعضنا. ما عجبكش خويا حط dislike وسبين تطيح القدر زايد. Anyway الولاد، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، ما تنساش تعملوا like، share، subscribe and thank you so much for 13K subscriber. Adios guys.